انا سايبه الاوضه وقاعده في الكوريدور بره. انا انطفشت من الاوضه كلها ريحتها اكل. عاملين رز فراخ جوه، عاملين رز فراخ وجايبين حلل الالمونيا. جايبين حلل الالمونيا وجايبين بوتاجاز. مش عارفه ايه اللي جابني مع الناس دي، والله مش بتريق على حد، بس الاوضه ما فيهاش اصلا شباك، ما فيش منفذ للتهويه. يعني انا ما عنديش مشكله ان انتوا تعملوا الحاجات دي، بس الاوضه ما فيهاش منفذ للتهويه. والمشكله ان هم عندهم مشكله مع التكييف والمروحه. مانعني اشغل التكييف والمروحه، اللي هو انتي فافيه او انتي بتشغلي التكييف والمروحه ليه؟ هموت والله العظيم. دلوقتي اعمل ايه؟ انا يا دوبك بروح الحرم، ارجع اقعد على الكرسي هنا في الكوريدور، ادخل على النوم لو هنام ساعتين وارجع. فاحنا بنعمل كده ليه؟ يعني هم اخترعوا المعلبات ليه؟ طيب ليه نجيب رز وفراخ وبط معانا؟ ليه؟ والله ليه هي بنفس تكلفة المعلبات. ف مش قادرة اقعد في الأوضة والله، وعمالة ارش في الديتول، مش معايا معطر حتى، عمالة ارش في الديتول اللي معايا. فتعبت والله تعبت. احنا كمصريين بنعمل كده ليه يا حبايبي؟ ليه؟ خليتوا البنت اللي معايا تقول لي احنا لما نروح المدينه هشوف اوضه اقعد انا وانتي لوحدينا. انا مش هقدر اقعد كده. يعني الرز مرمي على الارض، الريحه بتاعت الفراخ سوري فيها زفاره، وفيها الزفاره بتاعت الفراخ صعب يعني صعبة، لان طبعا قعدت فترة في الطيارة عقبال ما خلصنا وجينا، فريحة الفراخ طلعت. فلما بتعملوها هنا في الأوضة، والأوضة مكتومة ومفيش مروحة شغالة ولا تكييف، فالموضوع صعب والله، الموضوع صعب. فيوميا او كل يوم بالليل لازم نخلي حد يجي ينظف الاوضه ويرشها. يعني طب وطول النهار هنفضل طافشين منها. مش عارفه في ايه، انا مش عارفه في ايه والله العظيم. والمشكله ان انت يعني هم 24 ساعه قاعدين بيطبخوا في الاوضه. احنا جايين عمره، احنا جايين لله يا حبايبي والله العظيم، جايين لله، لا جايين عشان ناكل ولا نقف نعمل اكل ولا نطبخ. هم طول النهار فعلا حرفيا والله العظيم قاعدين في الاوضه بيطبخوا، يا دوبك لو هينزلوا يصلوا صلاه واحده ويرجعوا. ليه نضيع وقت زي دوت؟ اصلا احنا بنجيب مره كل فين وفين. قاعده في الكوريدور هنا مع اخواتي الحلوين من كل الجنسيات، عشان خاطر انا مش عارفه اقعد فوق. ادينا كلنا مطرودين بره. يعني يا رب تبقوا مبسوطين معايا. عمو جاي بيستفند معايا. لا اله الا الله. يعني حتى لو دي حاجة ممكن تضايقني في العادي، ممكن تضايقني في أي سفرية. لو أنا رايحة أي سفرية عادية عندنا مثلا أي محافظة أو أي حاجة ممكن تضايقني. بس أنا الموضوع مش مؤثر على نفسيتي، يعني اللي هو مضايقني يعني، اللي هو عادي واخدة الموضوع بضحك بهزار. لكن لو عندنا في اي سفريه مثلا، لا طبعا هو متضايق جدا ان انا ما اقعدش في مكان مكركب زي دوت، ما اقعدش في مكان ريحته اكل رز مرمي مثلا في الارض. ما بحبش يعني عدم النظافه او الاهمال ده بيعصبني في العادي. بس حاليا الحمد لله عادي خالص، عادي هدخل انام على سريري واخرج. اهم حاجه واللي انا مأكداه عليهم، جماعة الأوضة عندكم كبيرة، اعملوا فيها اللي انتوا عايزينه. أهم حاجة محدش يقعد على سريري خالص، محدش يقعد على ملايتي اللي أنا جايباها معايا من مصر ولا ينام على سريري. بقول لكم بس دي أكتر حاجة ممكن تنكد عليا. أنا الأوضة كلها واخدة سريري كده على جنب، مش ضعب حد، ما عنديش جنب، بس أنا مش طالبة حاجة أكتر من كده، وسايبينكم الأوضة كلها. معلش. بس ده موضوع كله. الحمد لله مش مشكلة، الحمد لله الجو جميل والناس هو لذيذة وطيبة معايا. بس فكرة موضوع ريحة الأكل دي في الأوضة هي
بتبقى صعبة أوي، صعبة أوي عشان الدنيا مكتومة ومفيش شبابيك أصلا. هي الشباك أصلا ما بيتفتحش، مش بيتفتح 5 سنتي من تحت. فهم 5 سنتي دول يدخلوني نفس هوا. يعني أنا أخدت الشباك السرير تحت الشباك على طول، عشان أنا معرفش أنام على السرير غير لما الشمس توصل له. خدت السرير تحت الشباك، ف5 سنتي دول يا دوبك بتنفس منهم، هم بقى بقية الأوضة مع نفسهم مع نفسهم والله. فالحمد لله الدنيا جميلة ومريحة، هادية أوي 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 الحمد لله. ولما حاجة بتعطل معايا ربنا الحمد لله بيسرها وبلاقي ناس كذا حد مثلا بيرشدني على لو حاجة واحدة بيرشدوني على كذا طريق، وأنا بشوف الطريق الأنسب بالنسبة لي وربنا بيسرهولي وبمشي فيه. الحمد لله.